معقولة يا بابا؟ معقولة انت تعمل كده؟ هو انت عندي شويه يا داليا؟ انا مش داليا يا بابا، انا هالة. يظهر ان القطرة لسه عاملة عمايلها. دي بتفكرني بالششم اللي كانت تحطه لامي لما اعمل حاجه غلط، كنت اقعد يومين ما اشوفش. انما ما قلتليش يا شوقي، أي. الفكره العبقريه دي جات لك ازاي؟ يعني هو انت لوحدك يا نريمان اللي بتفكري؟ ده انا علشان ولادي احط دماغي في بق السبع، مش ششم وبس. ربنا يخليك لينا يا بابا. شكرا. يا اطيب اب في الدنيا. ميرسي. ايه ساكته ليه يا داليا؟ يعني هقول ايه يا بابا؟ المهم اتاكدت يا شوقي؟ فعلا. صحيح يا نريمان، اول ما شفته لقيته شاب وسيم انيق، مهذب، وشكله كده يدل على انه ابن ناس وهادي، مش بتاع كده وكده، لا ده غير بقى كمان ان نظره 6/6. طب عال على بركه الله. واديته ميعاد امتى؟ ميعاد ايه يا نريمان؟ ده حتى ما يعرفش ان انا ابو داليا، دي كانت مهمه استكشافيه وبس. غلط جدا يا شوقي. ايه؟ كان لازم تفهمه انت تبقى مين وتعزمه يجي عندنا يشرب فنجان شاي. لا، ما هو البركه في التليفون. طب وانت تضمن منين انه هيتكلم تاني؟ استنى، انا اللي هرد. انا هدخل انام، اصل عندي رحله لنيويورك بكره وهغيب كام يوم يعني. انا مش فاهمه ايه اخره الكسوف اللي يفرز ده. الو. ايوه يا فندم، انا شوقي الطويل. ايوه، مين حضرتك؟ دكتور هشام؟ هشام مين يا فندم؟ انا ما اعرفش حد بالاسم ده. شقه، اهلا وسهلا، اهلا يا دكتور. ايه خير؟ عايز داليا؟ عايزني انا؟ انا تحت امرك يا فندم. طبعا. تقدر حضرتك تشرف في اي وقت، ان شاء الله حتى تيجي دلوقتي انا تحت. يناسبك بكره العصر تشرب معانا الشاي والليمون الفريش. طبعا انا هكون موجود. تحب تاخد العنوان؟ عارفه؟ وهو كذلك. مع السلامه يا فندم، مع السلامه. هيجي بكره العصر يشرب معانا الافترنون تي والليمون الفريش.